الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا الصلاة والسلام عليك يا خاتم الأنبياء. الصلاة والسلام الله تعالى عنه. الصلاة والسلام عليك يا أبو بكر الصديق رضي الله تعالى عنه. الصلاة والسلام يا رحمة صلى الله عليه وسلم. عمر الفاروق رضي الله تعالى عنه. حرك لا الصلاة والسلام عليك يا السلام عليكم ورحمة الله. سيدي تسلم فيساب يا شيخ عجي. سيدي تسلم لا يوقف هنا. يلا يا شيخ فيساب رسته يا شيخ. الله أكبر الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين